قلت لهم شوفوا البرغل، البرغل شوفوا هذا طريقة طيب ويجي مليح. هذا خليته للعشاء هكذا كما راكم تشوفوا، هذا تاع العشاء. وانا قدرة تسخن، نغسل الماعن كامل. وهذا للفطور دوك نحطه لهم. ها شوفوا يا البنات، طاب لي العدس. شوفوا درت لهم العدس، ها هو كيف جا، شوفوا كيف جا يا البنات. ها شوف جا مليح في هذا البرد، هذا ما يوالم العائلة. حطيت لهم، قطعت لهم شوية شلاضه وطفيت على الحشا اللي هذاك البرغل اللي قلت لكم خليته للحشا. وهاني غسلت هذوك المهنيت وشيت لهم شوية تينه، شيت لهم شوية تينه. راح نحط لهم هذا الغدا. راكم معنا في هذا الروتين تاع اليوم. شوفوا يا بنات، حطيت لهم هاي عصيده. تنساوش اللايكات يا بنات. هاي مرحبا اللي يدخلوا القناة. هاي البنات والحشه تاعنا، ها البرغل اللي قلت لكم عليه يطيب. شوفوا عليه حبه طيب كالروس، جربوه او يجي هايل. يعيطوا بلا مانيش عارفه المناطق واحد اخرين باش يعيطوا له. شوفوا يطيب هايل، ينتكل هكا بالمغرفه. درت لهم شي سلطة وشيت لهم. شوفوا يا البنات شي مركز، هذا غير حق 50,000. شيت لهم شوية، قلت نرافقهم لهم هكا، نسقيه لهم فوق الواسمو، فوق البرغل هكا ساعة نكلخو لهم، نديرو لهم شوية. المهم واحد يجي غير هكا، خير من اللي ما كاش كاع. هكا نذوقوهم، ندير لهم هكا. دوك نحط عشاتي في الميدان وراكم معايا. واني وريت لكم غدانا وهذا عشاتنا. هاي البنات العشاء كيف. ما تنساوش دعم القناة واللايك. صح عشاتكم.